الأهداف لقد أصابت الهدف. حتى في يوم إجازتي لا أستطيع التمتع بالراحة أو النوم. اذهبي من وجهي. هكذا تعامل طفلتنا لولو، هذا لا يليق بك. اهدأ. وأنت يا لولو لا تثيري الضجة. حاضر يا أمي. هيه، أي لقد أصابت الهدف مرة أخرى. حقيقة أنك فتاة شقية. هكذا يا عزيزتي تعاملين طفلتنا الصغيرة؟ هذا لا يليق بك. لولو، إن الأفعال التي تؤذي بها الغير لا تفيد وتزيد في سيئاتك. وماذا أفعل لأزيد حسناتي؟ اعمل الخير، ساعد الآخرين، حل مشاكلهم، وهكذا تزيد حسناتك. لقد كنت أحلم، لكنه حلم مفيد.